سلام البنات، كي راكم؟ لكم وحشة، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. ام اسماء وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فاتي وعليكم السلام، اين انتم؟ هيا باش نبداو البنات. ام رانيا وعليكم السلام، زيدوا طلعوا شوية، نبدا نشرح لكم من قبل شوية ومن بعد كي نبدا في الخدمة باش ما نضيعش الوقت. فتيحه سلام، الحمد لله الحق مازال ما درت والو. ام محمد وعليكم السلام. لا فانينا شفت قلب اللوز حبس شايتكم في الجنة البنات. حنينه عليكم السلام. شوفوا البنات، هذا قلب اللوز سهل التحضير، يتكل في نهاره كما نعرفوا حنايا، ما نصبروش على الحاجة، نبغوا نديروها منا ناكلوها منا. هي هذا تاع 5 5. جمانه مرحبا بك. راح نعطيكم القاعدة الصحيحة، وانا دروك هذا الوصفة اللي راح نديرها لكم تخدم اللي ما عندهاش الميزان، تما جيبي اي كاس عندك وروحي خدمي قلب اللوز تاعك. نواره عبود عليكم السلام. ام قاطو حسام ان شاء الله تكوني بخير، الحمد لله حبيبتي. زهره نبدا نخدم فيه معاك دوك ناكلو للسهره ان شاء الله يا ربي. انا ثاني موجده من بعد كينا، ربي يبارك في رزقك اللهم امين. مازال ما بديتش، راح نبدا على بركة الله البنات باش ما نضيعش الوقت بزاف. سمحوا لي مش راح نقرا تعليقاتكم، تبقوا معايا باش توحشناك. توحشك الخير حبيبتي ابتسام، الحمد لله الحمد لله يا ربي. هيا نبداو على بركة الله. شوفوا نعطيكم القاعدة، اللي تبغي تخدم بالميزان تخدم بالميزان. انا راح نعطيكم الكيل، ما تقعدوا توزنوا ما تقعدوا تشكلوا، جيبوا كاس اللي عندكم و plat اللي عندكم وخدموا مباشرة. ناديه وعليكم السلام. نصور لك السميد اللي عندي نبعثه لك، شوفي لا يصلح. ما تقدريش نشوف لك السميد انايا هنايا في ال live، غير كاش تدخلي معايا. شوفوا البنات، اول حاجة نحكي لكم على السميد. هذا السميد راح نخدم به، شوفوا كداير جاي على حبه، جا كي الطعام الرقيق. هذا spécial قلب اللوز. صاي البنات مانيش باغية نهضر بزاف، déjà راني عيانه، تبعوا معايا باش من بعد كينا باش ما نخليلكوش مجال باش تطرحوا الاسئلة. شوفوا هذا سميد خاص بقلب اللوز، جاي مرفود شوية، ما ديروش بالمتوسط، المتوسط ما يجيكم كلش، بصح ما يجيكوش بنت قلب اللوز. هذا شوفوا ان شاء الله تكون باين. القاعدة اش تقول عندنا، انايا راح نخدم غير بال plat صغير، جبت مسطرة باش نقيس قدامكم. هذا ال plat déjà خدمت به معاكم. هذا ال plat تاعي فيه جاي carré 24 ل 24. اش ندير قاعدة اش تقول، اللي بغى يخدم بالميزان كيما هذا مربع نديرو الضلع في الضلع، حنا نخدمو بالرياضيات، ولا كان مستطيل ديرو الطول في العرض، ولا دائرة ديرو تاع في نقاط ولا ما على باليش مانيش عارف. المهم هذه هي، المهم تبعوا القاعدة تاع المساحة. هذا كي تعطوا 24 في 24 تعطيكم 574 500 في السبعينات. المهم حنا هذيك الفاصلة اللي بعد 500 ما تهمناش، اللي تبغي قلب اللوز تاعها يجيها خشين تكمل هذاك العدد اللي بعد العدد الاول. حنايا راح نوريكم، راح نبدا لكم هنايا. شوفوا نعطيكم الكيل. السميد والله ما على بالي اسمه. هذا تاع 5 5، قلب اللوز تاع 5 5. شوفوا نعطيكم بالكيل. راني درت الميزان في ال zéro. بسم الله. راح نكيل بهذا الكاس يرفد لي. لا زوج، لازم تتحصلوا على 4 كيلات. اللي يدبق لي هاك وهاك 4 كيلات. شحال جاتني في ال plat؟ جاتني 526. presque نفس الحساب اللي عطيتها لكم بالقاعدة. اللي ما عندهاش كاع الميزان وباغيه غير الكيلو ça y est، تروح تجيب ال plat تاعها. نوخر الميزان هنا ما نسحقهش. تجيب ال plat تاعها تحط فيه السميد. غادي نمشي على ال four يسخن، تحط فيه السميد نساووه كاع كيما هكا. كي تدخلي صبعك هنايا لازم يلحق لك هنايا عند هذا الخط تاعك. ça y est يكون 1 سنتيمتر هكا، ولا يكون العلو تاع السميد مع ال plat 1 سنتيمتر. نحطوه هنايا. نجيبو السكر، عندي 2 كيلات سكر. سمحوا لي مانيش نقرا التعليقات. درنا 4 سميد 2 سكر. ما كاينش كيفاش تنقصوا السكر، قلب اللوز يجي حلو كي تاكلو ما تكثروش منه morceau بزاف. الملح ما تنسوليش. واحد الربع مغرف صغيرة هكا ولا قهوة كحلة باش قلب اللوز تاعكم ما يجيكمش صامت. هنايا تبغوا تزيدوا la vanille زيدوا la vanille، راح نزيدها قدامكم معليش. اسمع كيف هاتي جيبي لي la vanille. صاي شا درنا هنايا؟ درنا السميد 4 كيسان، السكر 2 كيسان، الملح واحد 3 pincées هكا، 3 هكا كلها ولا 4 مغرف صغيرة. شنديرو؟ عندنا كيله خليط بالماء وماء الزهر. كيله اللي درنا بها دروك حنا الميزان ما يهمناش، وكون توزنوا تلقوا مقاييس مضبوطة. سمحوا لي مانيش نقرا التعليقات، راح شوية نولي لكم. هذا نديره يسخن. نديره يسخن ونجي. ندير السمن ثاني يذوب، لازم يغلي الماء تاعكم هذا، لازم يغلي. سامحوني البنات، ندير السمن ثاني يذوب، نسحق 4 كيلو. راني قلت لكم البنات الكاس اللي عبرت به ها هو. نتوما ما تقيدوش بالكاس اللي عبرت به انايا، المهم انايا ال plat هذا اللي رفدت به كي 4 كيلات من هذا، 4 كيلات عفوا من هذا الكاس. السلام عليكم يا حبك سليمة، تعيشي حبيبتي. قيس الصينية 24 سنتيمتر. يتوحشك الخير حبيبتي. مينا راهو يمشي عندكم ال live، ممكن توريني الكاس اللي عبرتي به ثاني وليت عليك. راني. زهره بالك يقبضك المدير. يعجبوني وصفاتك نديرهم عينيا مغمضين. تعيشي يا حبيبتي، منورة بوجودكم حبيباتي. قلت لكم ال moule 24 سنتيمتر. توحشتك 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 توحشتك، توحشتي لايفاتي ولا توحشتيني انا؟ سليمة قولي ما تحشميش. ايت النور وتحشت الخير حبيبتي، اني نشوف وجهها بضريتي، يعطيك الصحة والعافية، اللهم امين. تامي واش رايحة طيبي قلب اللوز؟ راح ندير لكم قلب اللوز، نعاود لكم البنات اللي لحقوا من التالي. راني دايرة الماء يسخن. يا الله سمعني نبدل السباتير. نعاود لكم البنات، كاش تساؤل ولا قولوا لي بلا ما سخن لنا. كاش تساؤل انا نقرا تعليقاتكم. قلت لكم تبعوا القاعدة، اللي بغات دير بالميزان تبع القاعدة، دير لا دارت مستطيل تاع الملتحى شكل مستطيل، دير الطول في العرض. تعلمت زيت من عندك اول ما نديرهم، يعطيك الصحة رجعتي professionnelle فيهم. الماء عندك، السمن عندكم ربع كيلو. في رمضان بين الصحة، يعطيك الصحة، صحتكم حبيبتي ايمان. وعليكم السلام. الله يعطيك وحشة، تعيشي حبيبتي نوال سلامي. ايه لازم السمن، السمن يعطيكم بنه. ايه نسيت انا نبغي ندير فيها رشاقه. نروح نجيبها ماهيش هنايا. دقيقة البنات. يوميات اللي ما تخرجش مع العزبات، غنبدلوا لي بلاصتها. اسمعوا ندير في القطع. هاي لقيتها. شوفوا القطة تمد لكم نكهة شابه في قلب اللوز تاعكم، مملك ولا ثاني تمد لكم هذيك القلايه تحوسوا عليها كامل. اللي ما تبغيهاش استغنى عليها. شوفوا قداش درت قطة. شوفوا كي ديروا القطة ما ديروش la vanille. انا باش نوريكم برك البنات، كي ديروا القطة ما ديروش la vanille برك باش نوريكم. الماء يكون سخن، راه سخن الماء راه يغلي. استنى باش جيت باش نوريكم، ما تكثروش la vanille. انا normalement ما نديرهاش غير على بالكم برك، normalement القطة تكفي. سمعوا في الماء راه يغلي. استنى تشوفوا عندي طاوه inox تاع كسل التصويره. المرة الاولى ما ديروش يديكم، ديروا خلطوا مغرف ولا spatule. مكاش اسهل من هذا الاخر قلب اللوز. السميد انا déjà راه عندي شوية بارد كان في الفريجيدير، باش ما يضيعليش نديرها في الفريجيدير. بسم الله. شوفوا ماشي غير تخلطوا تخليطه وحده ومن بعد تروحوا تفرغوا في ال plat وتقول لك جاني كي السميد وما جاني الشباب. خلطوا، اللي عندها ال pétrin دير ال pétrin هنايا باش كامل ديروه، حتى اللي ما عندهاش ال pétrin ديرة. شوفوا كان ندير نخلط راني هاك ونضغطه باش السكر يذوب لي والسميد يندمج لي مع السكر. غنديرها نزير وندور في ال récipient تاعي. راني مقربت لكم باش كامل تشوفوا مليح. درت كيله ماء، كيله ماء وما زهر. شوفوا كان ندير في شغل راني راكم دايرينها في ال pétrin والكا راه يدور. شوفوا حتى تحسوا العسل خرج لكم في القلب اللوز تاعكم. الماء سخون يغلي، الماء سخون يغلي. ها راهي نسيم البحر الج، قلت لكم جربتها شحال من خطره ويجي يهبل. نعاود لكم المقادير ما كان حتى مشكل. واحد جوج دقائق ولا نتوما ديروا كيما هكا. شوف بدا العسل يجي في ليديا. ومرة على مرة ديروا كيما هكا باش تسرعوا الخطوة تاع اللي يذوب لكم فيها السكر. تقرا الله يسهل. توحشك الخير حبيبتي ان شاء الله. كنت باغا نديرها من بعد قلت علاه ما نطلعش live مع صحاباتي وخياتي ومتتبعاتي العزاز. توحشكم البنات مين تنطلعش معاكم live. شوف صاي نزيدو ربع كيلو سمن هنايا. دقيقة نجيب السمن. شوفوا معين inox يعكسوا. دقيقة نبعد عليكم منا. ربع كيلو سمن. ليه ما ديرش السمن دير الزيت عادي ولا ديروا مارغرين، كان حتى مشكل. مش عارف est-ce que راهي تبان ولا ها وين نحبس هنا. هنا ربع كيلو. باك نعاود لكم المقادير. الكاس اللي تبدو به تكملوا به جميع المقادير. زهره ولدي تاعك ريحت الحمد لله يا ربي، سول عليك الخير راه خير من اللي كانت. وشكرا للبنات اللي كامل اللي دعاو لي لميمتي كامل، الماسنجر تاعي تقلب. شكرا لكم كامل، ربي يخليكم ربي يحفظكم ان شاء الله. راهي الحمد لله خرجت من l'hôpital لاباس عليها. يبارك في عمرك حبيبتي، حنا توحشنا صوتك. تعيشي حبيبتي. ماري سلام اختي، خلينا الفيديو اني خدامه درك نروح نتفرجوا. تاع اليد يجي احسن اكيد، بنت اليد وحدها. ديروا في ال pétrin normal، بصح هذا ما يشدكمش زعما في الخدمة. هذه الفتيته نروح نجبد نوسخ ال pétrin ونقعد نغسل، اللهم نخلطها هكا ونطيبها وناكلها مع العشية. نقص على روحي الخدمة من الاول. السميد هذا وين زدته هو التالي. علاش زدت السمن هو التالي؟ باش الحبة تاع السميد تاعنا تتشرب لينا الماء هو الاول وتنتفخ لينا. السمن زيدوه هو التالي، كون ديروه مع البديه الحبة تاع السميد كشغل تتغلب بالسمن وما تتشرب لكمش الماء مليح. هذه هي. الله ينوض يضرب ديريه، لكن السكر عندي قليل. معليش شوفي كاش plat عندك صغير ولا كاش les gammes ولا جربي ما تخليش في قلبك. الله يخليها. امين اللهم امين. سليمة توحشكم الخير البنات. قلب اللوز صاي، قلب اللوز تاعنا راه واجد. شوف باش تعرفوا باللي، شوفوا يتلم لكم. ها كي ديروا لها كيما كان العكسه تحسوا باللي العسل راه يطلع لكم من الفوق. مرحبا بك زهره، جربوه ما تندموش. لاباس عليها نعتك. ما عنديش مساحة نقدر نعاود. ديري بالغبره normal، ولا نعطيكم عفسه واحدة اخرى. شوفوا كي درت لها كيما هاك، شوفوا العسل كامل راه يطلع. ولا ديروا هذه العفسة كيما هكا. شوف معكم ان ديركم كره ولا شديروا ثاني باش تعرفوا بلي داك كفايته من الماء. ها نرفدوها كيما هكا ونضربوها. العجينة تاعنا ما تشققش، هنا تعرفوا بلي السميد تاعكم دا كفايته من الماء. ها شوف كيما قصتها كيما قعدت. هذا هو قلب اللوز تاعنا. ربي يشافيها اللهم امين. الحمد لله رحيل. دروك نجيبو ال plat تاعنا ندهنو بشوية سمن وزيت، سمن وزيت. حنا دروك هذا ما تعبناش فيه تاع 5 au moins نديرو شوية مكونات اللي يخلوه يجي بنين. السمن علاه نديروه؟ نخلطوه مع الزيت، كي شغل الزيت يعاوننا ويتمشى لنا غاية، surtout في المشتى. شتي السمن بالخفي يجمد، اما الزيت يعاونه. même يمد احمراره. نغسل يديا دقيقة. ندير شوية زيت ال plat تاعي. كاينه خطوة ثانية اخرى ما قلتها لكمش بالنسبة للمكسرات. تبغوا ديروا كاوكاو، تبغوا ديروا لوز. اذا درتوا اللوز حمصوه غير شوية برك، بصح الا درتوا الكاوكاو حمصوه بزيادة. دوك تشوفوا نوريكم كيفاش يكون محمص. الكاوكاو حمصوه شوية بزيادة، ماشي كيما اللوز. اللوز حمصوه غير شوية برك، هيا ورحوه concassé وخلطوه مع الخليط تاعكم، قلب اللوز تاعكم يجي ما شاء الله. انا هذه الطريقة اللي معتمدتها كي نبغي ناكل حاجة بنينه، بصح انا عندي اللوز، بصح قلت معليش باش ما تسبوليش راح نديرها معكم بالكاوكاو اليوم. تحية كاوكاو. صاي البنات، من الكاوكاو يجي بنين، فهمتوني؟ هذه الخطوة راح نديرها لكم بالكاوكاو، راح نرحيه شوية. تبغوا نديرها لكم محشي بالكاكاو ولا نخلط؟ خلوا لي تعليقاتكم نشوف، نوريكم الطريقة تاع اللي يجي محشي بالكاكاو. اذا نديرها لكم محشي ديروا لي OK، ولا نخلو هكا ديروا لي OK. هاي خلونا باش نكملوا البنات. كما قلت لكم اللوز حمصوه غير حاجة قليله برك، بصح الكاوكاو حمصوه حاجة مليحة. لكم ادمان فوزيه يا ودي ريجيم كي قال لك الواحد. شوفوا عنده فترة يسمن فيها من بعد ينقص، تجينا مرضى صاي طيحنا الواحد ماشي ويكبر. شوفي واحد الميزان وحده يقعد يطيح. خلط مخلط. ابتسام قالت لك مخلط محشي، خليها عادي. هيا تفاهموا البنات باش نوريكم الطريقة كيفاش ديروه محشي. محشي ديري محشي simple. انا نبغي simple خير، نبغي كيما هكا ونخلط معاه اللوز، خلط كلش مع بعضياته ونديرها في ال plat. وما ديري حب مرة في فمك طيح في فمك شوية لوز ولا كاوكاو. ولا بغيت ندير لكم محشي نوريكم الطريقة كيفاش اللي تخلط بالكاكاو. هيا profitez البنات، محشي صراحة راح ندير لكم محشي. شوفوا انا نروح نحيه concassé ونجي. من الاحسن كي ديروا الكاوكاو ولا اللوز ماشي تروحوا تحمصوه نهار قبل ولا نهار اللي تكونوا باغيين ديروا فيه القلب اللوز تاعكم بنص ساعة ولا حمصوه باش يقعد محافظ على هذيك البنه ويعطيكم شغل بنه قوية في قلب اللوز تاعكم. هيا البنات طلعوا ال live، هذو النصائح اللي نمد لكم فيهم بالدراهم ما تلقوهمش. اعتذر غادي ندير لكم شوية حس. نحيسه ديري شوية كاكاو، هذا اللي هو قلب اللوز تاع الشوكولا. مغلط انا ال plat تاعي صغير، قد ما تكبروا ال plat زيدوا واش راح ندير انا هنايا؟ راح ندي شوية من الخليط هذا نزيده هنايا باش نزكي به المكسرات تاعي. صاي البنات، هنايا راح نزيد شوية مزهر. لازم الخليط هذا تاعنا هنا تاع الحشو مع هذا يكونوا نفس القوام. زهره سلامة من اسف هذا وين شفت ال live. نجو نشمخو هنايا، لازم يكونوا نفس القوام. هنا داك مزهر البنات، هذا مزهر اصلا شوية ماشي اسمها بنتي تبغيه محشي. هيا في خاطركم البنات، انا هذا ما عندي فيه صلاح درته في طرقكم. طلعوا ال like، دعوة الخير تنسوها ليش. هاي حتى هذا راه معسل، ما نديروش فيه السكر، déjà قلب اللوز تاعنا حلو والشربات حلوة وانا رايحين بها. كي نلموه يتلم ومعسل في يدينا. زهرة الزربي الزربي نوض نديرو، سخفتيني. هيا ها نوضي ديري، واش راكي تستناي؟ نوضي ديري، نوضي. نجيب لكم غير الصوالح facile ماسيل. نغسل يديا باش ما نوسخش هذا. انا باقي ال surprise البنات باش ما نصدعكمش. شريت واحد حصة surprise شكون؟ يا الله ديالي نحب نصورها. ممكن تنعاود داك من بعد كي نشوفو نديرها يطيب ونريح نخدمو الشابات ونعاود لكم كلش من الاول وجديد. تبعوا معايا هنايا دروك راني نخدم. ربي يجازيكم كل خير، اللهم امين. نور بعثي لي شوية سميد من بعد كلشي. ايه راه كاينه السميد، راسلو لي يدي لك رواحي. مرحبا، انا ديما حازه روحي ليه، وعارفين الواحد من داك تجي لك السخفه. هيا غير بلاصة غير 5 7 درتي غير ما راني معاكم في ال live، راني طولتها كي تكونوا وحدكم بالخف ديروه. شو راني نشرح وراني نجيبو الخليط تاعنا نقسمو بين زوج، والجهة الفوقانيه تكون شوية اكثر من الجهة التحتانيه. تبعوا معايا مليح. شوفوا ياك نبلعوا عليه الحشو باش ما يخرجلناش. هذا كاع ما تخافوش منه، عجنو normal. روحوا للحواف. نكمل ونقرا تعليقاتكم وكاش تساؤلات راني نجاوب خياتي. عندكم تحضروا للحواف، وصلوا مليح للحواف. قولوا لي كاين اسهل من هذه الوصفة البنات؟ كاش اسهل منها؟ نجيب spatule coupe-pâte ماشي spatule، اللي ما عندهاش بالمغرب. شوفوا باش نسهلها عليكم من قبل، نعطيكم هذا المبتدئات يجيبوا بالمغرف هي الاولى، يسووه شوية ها بالمغرف تسقم، ها بلا spatule بلا coupe-pâte عليه. خطوة مهمة ضروري نعطيها لكم، تبقوا معايا البنات. اي معلومة راني نقولها لكم خذوها بعين الاعتبار. راح ندير واش هذا زيت قسم مغرف هكاك. وهذا سمن واحد جوج مغارف. انا هنايا غادي نستغنى على ديك الخطوة تاع كي ديروا نص طياب تروحوا تخرجوا قلب اللوز تاعكم وتدهنوه، مش راح ندير هذيك العملية. نشبعه خطره واحدة من الضربة الاولى، يشبع سمن كيما نقولوا ليدام. ديما حنا نحوسوا على الحاجة السهلة. نمشو كامل. تبعوا معايا هنايا، تبعوا معايا مليح. دروك نجو لهادو الحواف هنا راكم تشوفوا، شوفوا كشغل نحاولوا ان ما نخلوهاش طالعه، ندخلوها للداخل هاك. باش الحواف هادو هنايا ما يتحرقولناش في ال four. نجو كامل الجوانب نطلعوا الحواف تاعنا. شوف شغل ميلناها وجبدناها لداخل. كون نخلو هذا الاخر طالع هنايا كشغل بالخف يتحرقوا. بالك تنسوها من ديرو. نجو دروك اش نديرو؟ نطراسو. ندير حبات صغار ندير حبات كبار، مش عارف نديرهم صغار. ما غاديش ندير لها اللوز من فوقه باش كي يطيب من بعد كينا وندير لها الشربات. كي درت هكا ندير لها شوية pistache من فوق، نخدعوا الحالة شوية. هنا غير نطراسو. واذا درتو اللوز نفخوه من قبل بشوية ما، خلوه يتنفخ قبل لا تخدموه باش ما يتحرق ليكمش. صاي البنات، ها ما كملنا قلب اللوز تاعنا. بسم الله ما شاء الله. عاودينا المقادير والطريقة. السلام عليكم، من فضلك خلينا ال live، يعطيك الصحة. هذا وين لحقت. نمسح ال plat تاعي on sait jamais يكون طاشي ولا باش ما يتحرقش في ال four. حطيت ال plat. ديما مسحوا الكسمو باش ما يتحرقكمش، ما غير نتوما تحصلوا في الحك. هذه هي نديرها يطيب ونجيب لكم درجه الحرارة شحال. دخلته لل four على 200 درجه 45 دقيقة. نجمع نقراكم شوية. قلت لكم مده الطياب درجه الحرارة 200 45 دقيقة. كي تلحق لكم نص ساعة جبدوا ال plat تاعكم. حنايا دروك صاي شبعنا بالسمن والاخر، ما تزيدوش تدهنوه، جبدوه وقطعوه من الفوق لتحت، وصلوا النص حتى لتحت هنايا باش الطياب يدخل لكم بين الحبات والحبات يجيو حموره من الداخل. سجلوا البنات الورقة والستيلو. كي نتفخوا اللوز بالماء حشو الحشو ديريه مرحي في الماء. يا واش دخل الحشو في الماء؟ سالي من كي مبروك يا واش تغديتي ليندا تاع professionnel. انا دخلتها في ال four ventilé، واللي ما عندهاش four ventilé تشعل من تحت. كي تلحق نص ساعة قلت ما قلت اللهم امين. نجو للتش تقدري ديري تليمونين. طلعوا ال live البنات، راه يطلع لي ال live اللي راه يتسينيالا. كثروا les commentaires وطلعوا ال live les j'aime. لا ما فيش تليموني قلب اللوز. جيتي سخرتيني اختي زهره، انا تاني تبان لي نديرو كنت رايحة ندير les beignets بطلت. يا ودي les beignets تعرفي شحال راهم في خاطري، كل يوم نقول اليوم نديرهم، غير ليا برك الفعل ما كانش. انتي صافي الله يخليك. نشعل ال four. ايه قبل لا تبدي تخدمي شعلي ال four. انا غير من درت معاكم ال live وقعدت نشرح ونوري شغل ضيعت الوقت. هي في ربع ساعة انت ما وجدتوه. لا مشي تحشو الحبات تاع الديكور من الفوق اللي ديروهم الديكور بهم من الفوق، هذاك نفخوه بالماء باش ما يتحرق ليكمش. بصح اذا درتو حشو، اذا درتو لوز حمصو غير حاجة قليله، وكاوكاو حمصوه شوية باش يجيكم بنين. اجي وعليكم السلام. هذه المقادير يعطيك الصحة حبيبتي، جعل ميزان حسناتك. حطوزوره امين حبيبتي. العفو حبيبتي. عاودينا الوصفة تعيشي وهذه المقادير هذا ونمشيو للماء يقول لنا شحال السنيوه اللي درت فيها 24 ولا 24 منها. واش راكي درت لكم قلب اللوز ام هشام. سي ايمان تشكرين وتشكرين في الجنة، اللهم امين اجمعين ان شاء الله يا ربي. يا ريت الشربات خايفة تخلص لي الانترنت نجربها العشية. نفس الكاس اللي بدينا به نكملوا به الشربات. العفو حبيبتي زهراء اختي، والشربات ما نسيتهاش. لا راني باغا نقرا تعليقاتكم كاش تساؤلاتكم ونروح نخدم الشربات. حملنا هذه المقادير كيف قلتي، دوك نعاود لكم ندير الشربات طيب نعاود لكم ان شاء الله. ام التوأم شفتي انا ثاني ولادي يقولوا شحال هما واه les beignets والدونات. انا ثاني منين راني نقول دوك نديرهم ها كيما قلت لك النية برك. هيا طلعي لنا بهم live زهره، نشعلو من تحت برك. اذا ال four تاعكم يشعل من تحت ومن فوق شعلوا من تحت ومن فوق ضربه وحده. سقسيقه باللوز ودي بالادواق ونسر نديرو في الدورات. كيفاش بالادواق؟ ها كاين الذوق تاع ال pistache، كاين الذوق تاع الجوز، الذوق تاع على حسب النوع تاع المكسرات. هذا مكان اذا درتي بال pistache ديري في وسط ال pistache نفس الوصفة اللي عطيتها لكم البنات. ديروا ال pistache خلطوا مع الحشو تاعكم، تبغوا ديروا في وسط الحشو كيما درت معكم دروك تاع الكاكاو، ديروا في وسط ال pistache، ولا خلطوا بالطريقة اللي قلت لكم عليها السميد، خلطوا مع المكسرات. انا هذه الطريقة اللي اعتمدتها في داري. هاي نسيم البحيطي بلا فرن مروحة ما شاء الله. حتى في ال four تاع السعادة four تيليسان ثاني يطيب روعه. اي ربي يهديهم. هذه الوصفة دوك نعاود لكم الوصفة. حمي غدا حمي جبت لي زمان صرايح يلا دقيقة البنات خرجوا ملاحو. هاي مزيان ولينا بعد يعطيك الصحة اللهم امين. لا علاه زيدي لاغون شو قلعتيه؟ لمن؟ ها؟ مرضو اوه نقول كاع حاطين مسكين. ها؟ اللي قلتي لا؟ سبحان العجوز اللهم امين. البنات نجيو نديرو الشربات. ها تاكلي في فريت وحده، ها حمي الزيتون. نجيو للشربات. الكاس اللي كينا به نكملو به. غادي نبدل لكم الالوان، غادي ندير لكم الاحمر باش نبان ياك. كيما درنا شوفوا البنات، درنا 4 سميد 2 سكر في الخليط تاعنا و2 سكر في الشربات، معناتها 4 سميد 4 سكر. تسمى هذاك السكر نقسمو 2 يروحوا للشربات و2 يجوا هنا 2 يروحوا للسميد و2 يجوا هنايا. انا شنو ندير هنايا؟ درنا 2 سكر، نروح نديها على نار قليله في شغل نحسها هيك شغل يتكرمل لي حاجة قليله برك، نديها على نار قليله. عندي ربعه ماء، باش نجيب باش نوريكم الماء. درنا 4 سكر، نديرو 4 ماء. بسم الله. الكاس الاول، طلعوا ال live البنات، راه السينيا راه بدا. توحشتوني صحاب السينيا، راني ميته ما باش تقول لكم يستنوا فيا. 2 قلب اللوز، 3 4 4 راني دايرة السكر ماشي يتكرمل كاع، حاجة قليله برك. دوك نوريكم كيفاش. وهذا الكاس نفسه ربع ماء زهر. عطيتكم مقادير جد سهلة وبسيطة في المتناول وكامل اللي عمرها ما دخلت الكوزينة تخدمه. كثروا ال partage البنات. هادو المقادير. دوك نعاود ندير نكمل معاكم الشربات ونعاود لكم المقادير باش ما نتخلطش ان شاء الله. ايه استنى نشوف السكر. لا الصلاة والسلام. لي زهره سهيلة نديكم في قلب اللوز. المهم الكاس كما قلت لكم، الكاس اللي تبداو به تكملوا به. ربي يعاونك. توحشناك حبيبتي، توحشك الخير. انا هذا وين جيت ايه ديليس، مرحبا بك. السكر درت زوج، قلت لكم قاعدة تبعوها، عندكم ربعه سميد وربعه سكر. السكر نص يروح مع السميد والنص يروح مع الشربات. يطيب ما شاء الله على حسب النوعية تاع الفول اللي عندك. dommage الواحد راه في الخدمة كون خدمناه. معليش احتفظي بالوصفه من بعد كي نجربيه. تسنيم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السكر مازال ما فيها ما شاء الله. الين النص مساء الانوار. طلعوا البنات ال live les j'aime وال partage باش ما يتكوباناش. تعيشي حبيبتي، تا انا توحشكم. متى ما درناش live البنات، واقيلا من رمضان اللي فاتو، قبل رمضان زهيتكم بعد كي قطعت عليكم الله غالب. وحده تذكر ولايتها، قولينا اسم الفول. شوفوا شوفوا انواع تاع الفول كاين بزاف، كاين la marque Bosch four encastré هايل ventilé électrique، واللي بغات تخدم مشاريع ولا modulaire ولا ايكا. سميد ما كانش، روحي نبعث لك. خلينا like وتكرمتي. وهران من خيار الناس، ربي يحفظك اللهم امين. شابات الرئيس يا حوجي واه نيشان ومريم بس زوج سكر وربعه مرسي، قلتي ربعه سكر. ما درتيش live ايه من رمضان، السمانه لا قبل رمضان. هيا شوفوا نسيتوني، خليتها قبل ما تحرق، نسيتوني البنات. قدامكم هنايا من الاحسن ما تدفوه. شوفوا مانيش باغية، راني خايفة لا نبات الكاسرونه. بالكو هذه المرحلة ما لازم يكون دافي. نرجعها الماء، نخلط، نزيد شريحة تاع ليمون. استنوا تشوفوا نهودكم شوية باش ما نبانش. نخرج كاع باش ندير لكم live، جات فجأة. راح ندير معاه الليم. تبغوا الشربات ديروا عود قرفه، ديروا عود قرفه. هاني جيتكم كاش تساؤلات راني جاوبتها انا خياتي. هذا المازهر راني دايرة ربع كيلو هنايا، حتى كي نطفي على الشربات نزيدها. على بالكم البنات كي ندير les lives راني نكثر الماعن، اليوم اثبات ندبلي ثلث الماعن، دايما ثلث الماعن في اسمها نهار les lives. نخمل ليها الدعوة شوية باش كي تدخل ما تصدمش. كنت غير نجبد. مساء الخير زهراء امال الفرح، مساء الانوار. احسن من فجأة زهراء انا ندير بس الوقت ونتفرج. ربي يكون في عونك منيا. هما صعاب نديرهم في قلب اللوز. يعني نخمل ليها شوية باش كي تدخل ما تقبضهاش الصدمة. العفو حبيبتي. سينيا قلت لكم كثروا من les j'aime وطلعوا live حتى في نقطة، معليش ما ديروش غير les emojis وال partage. مدة الطهي قلت لكم 200 درجة عند 45 دقيقة. الشربات اللي نقصت لها غاز على حسب الغاز نتوما، خليوها حتى يذوب هذاك السكر كامل. كي يذوب السكر حسبوا 5 دقائق برك، هذا مكان وطفوا. بارك الله فيك. كثروا les j'aime حتى ترتاح. ها هي عندكم ضروري كثروا les j'aime بال partage باش ما يتقطع ليناش ال live. الشربات قلت لكم انني نقصت لها الغاز قيس ما يذوب لي السكر، كي يذوب لي السكر ويبدا يغلي même pas 5 دقائق، بمجرد ما يغلي وهذاك السكر كامل يذوب نطفيه. تخلوهاش تغلي بزاف باش القلب اللوز تاعكم ما يجيكمش حلو بزاف. ربي يهديهم، اقسم بالله غير كارثة وخلاص عجب. هادي ربي يشفيهم، هما كبار على الهداية، هادو غير كبار اللي راهم يسينيالو. لونها يسخن ويحمرها. même pas 5 دقائق البنات، كي يذوب السكر ولا même pas 5 دقائق. راكم باغيين تستنوا حتى نطيبه دبروا راسكم. راكم قاعدين، راني قاعدة معاكم، ما عندي وين نروح. تسمعوها لي تاع لازم راكم ما تسمعوهاش. قلب اللوز تاعكم غادي ولا غايبة غايبة. معليش ديروا بنغاري normal. غادي بسط بالماعين. لا vol-au-vent اللي طيب ما شاء الله، المخبوزات la pâte feuilletée، ما على باليش داير عليه ديك النظرة تاع ما يطيبش غاية كنرجع منها. راني بلا نهضر معاكم وراني نمدلها. كي نبغي ندير live تخاف. سمية وعليكم السلام. باش تجيب محجر، باش ما يجيش محجر، ماشي باش يجيك محجر. تبعي الوصفة اللي عطيتها لكم ويجيك قلبي الله الله عليك. هادي لازم الصوت هذاك ولا ما باش الصوت ها لازم، هادي لازم. قلت لكم اللي بغات دير زعما الكوزين تاع دير حاجة مليحة pour encastrer électrique ventilée la marque Bosch، هايلين ما شاء الله في كلش يطيبوا ما شاء الله. الخبز، المخبوزات، les gâteaux، ديروا ثلاث مع بعضياتهم يطيبوا. انا ننصحكم بالتجربة تاعي. واللي بغات تخدم مشاريع كاين Modulaire ولا ايكا. هذا وين جيت يا قلب الزبراي طيب ناكلو. هذا وين جيت. تضربوا عليها يا بدات يقولوا لي ماما انت وانت تضربي بينا. نرجع نحلهم العينين. الشربات انا تاعي مازال ما غلاتش البنات، لحد الان مازال ما غلاتش. شو راني نقصت لها الغاز لحد باش كامل هذاك السكر اللي تكرمل لينا من تحت يذوب. وش هي كل تسخنوا الماء وديروه يستغرق مده قل بالخف يذوب لكم السكر. دوك نعاود لكم المقادير، نحوس نتاع الشربات ندير لهم ونقول لكم المقادير. وراني نبدا الماعين اصلا كي تشوفوا مزربين هكا تنخلع بصح كيتلموا شوية. الحال الناس السلام عليكم. دوك نعاود لكم. مرحبا بك يسرا. تفكروني برك البنات، والله غير مشكل تاع وقت، مشكل تاع وقت، وانا ننسى بزاف. كاين اللي في الشربات يدير عظم الكراميل، كي ديروا هذه الخطوة اللي قلت لكم عليها تستغناو عليه. نحوس نطفي على الشربات ونجي نجمع ونقول لكم المقادير بالضبط. نرجعو شوية. أم أسامة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أم عبد الله وعليكم السلام. عطينا الوصفة درك نعاودها لكم. هيا البنات راه نعاود لكم الوصفة. الكراس ديما نقول لكم ما ديروش لامان في ال portable، الكراس وكتبوا، و surtout حاجة كي تجربوها تعجبكم ديروا باللي كتبوا حداها وصفتي المعتمدة باش ما تخلطوش، وخلوها عندكم. راح نعاود لكم البنات. قلت لكم اللي بغات تخدم بالميزان، اللي بغات تخدم بالميزان تتبع القاعدة تاع السنيوه اللي عندها. راني هذا normalement هادو اللي راهم قاعدين ما قلعتهمش، راهم قاعدين. ماشي رمضان اللي فات، رمضان اللي قبله درت لكم les lives، درت لكم شحال من live وقسمته لكم. كيفاش تعرفوا نوعية تاع السميد، كيفاش ال plat تعرفوا المقادير تاعها، شحال تدي لكم سميد، شحال تدي لكم سكر، شحال تدي لكم شربات. ندير الخبز اللي درتو انا في رمضان، راني ندير الخبز مازال ندير خبز التوست. صحتك حبيبتي، ربي يحفظك، اللهم امين. هاي مكاش كيما الكتبة، كاش كيما الكتبة. كاش كاطو زولا، كاش بوزنزل، بوزنزل مفهمتكش. كاطو زولا كاش بوزنزل. عايشه صغيرة انواع الفرن ملاح ان شاء الله ام توأم. المهم قلت لكم نعاود لكم شنو نطلع الشربات الضر. راهي بدات تغلي دوك 5 دقائق ولا نطفي عليها. الله يسلمك حبيبتي. السلام عليكم. أمسية سعيدة، مرحبا بك. نحل واش تحلي؟ كاتوزولا واش بيك؟ والله ما فهمتك ولا واش راكي تقصدي. قلت لكم اللي بغات تخدم بالميزان تحكم السنيوه تاعها، اذا كانت مستطيل دير الطول في العرض، اذا كانت مربع دير الضلع في الضلع. شغل نتبعوا قاعدة الرياضيات، اذا كانت مدورة ديروا المساحة تاع الدائرة. العدد الناتج هذاك هو السميد، هو السكر. صاي معايا البنات، السكر نص يروح مع السميد ونص يروح في الشربات. المهم نحاول نبسط لكم بقدر المستطاع. صاي ايا هنايا درت معاكم انايا plat 24 سنتيمتر، درتكم بالكيله، درت 4 دقيقة نبلع الساقه الحس البنات. قلت لكم انايا خدمت بال plat 24 سنتيمتر. اي بوزنزل بلعت عليه الثقة. زهره خلينا الله من فضلك. قصدها نحل اختي اللي بطيئه الفهم انايا صاي مخيهم bloqué. اللي بلعت الثقة. لازم يجي انا ثاني وما ندير هكا حاجة معسله يدخل لي المحل من برا، بصح انا نخاف منه. راني بلعت الثقة دروك. يا مسكوت ندير فيه كعك النقاش، تخيلي شم الريحة في الليل، بس في الليل تخلي نحل. نقولوا الوصفة تاعنا. متتبعات مسيره جابت الخبز تاعك، مرحبا بك ومرحبا بناس بسيله. ديروا الشيخ معروفين بالشخشوخه يعني. خلي ال live اختي. نعاود لكم الوصفة، قلت لكم ال plat تاع 4، مش راح نقطع تعليقاتكم باش ما نقطع لكمش على الوصفة. فرق البنات نطفي على الشاشة من المصايب. هاي نطفي عليها، راح نزيد لها المزهر. كي نطفي نزيد المزهر. وبالكم بين وديروا لي capture هاي الشربة تاعنا. ليك وحشة تعيشي حبيبتي. يجي النحل يدخل من برا كيشم ريحه العسل ولا ريحه الكاطو ولا يدخل لي النحل. يعطيك الصحة. تمام. ان شاء الله يا ربي. Les lives البنات ماشي انا اللي راني نحيهم، مرات ادارة الفيسبوك خاطرش يكون عليا ال signal بزاف والاخر انايا نخليه، كي نخرج نخليه ما نحيش حتى نلقاه راح. كيما الوصفة تاع الحريره اللي درتها لكم من العام اللي فات وسنة درتها لكم قبل رمضان، ثاني راحت وحدها ماشي انا اللي نحيتها. هي déjà مزية يقولوا كنت مسجلتها عندي، ديما نقول لكم نعاود نحطها لكم، المشكل تاع الوقت برك هذا مكان. بزاف بنات سياوها وعجبتهم كي بغاو يرجعوا ال live ما لقاوهاش. ايه الله الله وصلتني ريحتها. شحال اللي دخلنا؟ 5 10 15 20. انايا الخلاط تاعي هنايا راه صغير، راح يدي لي وقت اقل. قد ما يكبر ال plat قد ما يديكم وقت كثير. كيما البقلاوه كيكون plat صغير و plat كبير ماشي كيف كيف. انا هذا plat راه عندي صغير بزاف 24 سنتيمتر شي حاجة. قلت لكم خدمت بال plat تاع 24 سنتيمتر، درت 4 كيلات سميد، زوج سكر، ملح، واحد 3 قرصات هكاك ولا ربع مغرف صغيرة تاع قهوة تاع كحلة، درت رشه على قرفه اللي ما تبغيهاش ما ديرهاش، درت la vanille. كي ديروا القرفه ما ديروش la vanille البنات، انا درتها غير باش نوريكم برك. نحسبهم انت زهره منورة اكيد راكي سبب تعيشي حبيبتي ربي يحفظك، شكرا على الكلام الطيب. قلت لكم يا ديروا la vanille يا ديروا قرفه، هي من احسن القرفه. انا غير وريتكم برك. قلت لكم 4 سميد، زوج سكر، ربع مغرفه قهوة كحلة، ملح باش ما يجيناش صامت. هذا مكان 4 سميد، زوج سكر، ووحده ماء وماء الزهر. الماء وماء الزهر يكونوا مغليين، يغلي كي يغلي يفد لكم الغليه فرغوه على السميد تاعكم، خاطر ولا خلطوا بالمغرف بالك تحركوا غير حاجة قليله. من بعد كي ندخلوا ليديكم كي تحسوا هذاك الماء دخل في السميد وقعدوا تخلطوا بالطريقة اللي وريتها. اللي تبغي تخلط بال pétrin دير ال pétrin. وعليكم السلام ساره. تجينا تيليجرام يبقاو les lives في التليجرام يقعد في التليجرام، ما نعرف تلحقوني زعما في التليجرام نديركم groupe في التليجرام. هاني جايتكم بالشويه بالعقل بالعقل. خلطوك شغل الهضرة تلفت لي البنات، هضرت بزاف. تحصلوا على خليط معسل، يقعد العسل يخرج لكم من هذاك السميد. هيا زيدوا ربع كيله سمن ولا زيت ولا مارغرين، انا نفضل السمن. اذا بغيتوا ديروا كيما نقولوا قلب اللوز، قلب اللوز شوية لوز، نفضل اللي بكشوره خير يجي بنين على الابيض. حمصوه غير حاجة قليله وديروه concassé وخلطوه مع هذاك السميد تاعكم والسكر، باش كي تاكلوا ايكم ما ديروا مرة فمكم يجيكم من اللوز مع قلب اللوز. هذه هي. ولا تبغوا ديروا الحشو ديروا بالطريقة اللي قلتها لكم. شا هي الكاوكاو يكون محمص بزيادة على اللوز باش يعطيكم هذيك باش يجي بنين. اذا بغيتو نديركم groupe التليجرام نديركم groupe التليجرام، مكاش مشكل، بصح لازم تلايموا لي. انا زهره ايوب، ام ايوب اهلين حبيبتي. ما رانيش دايرة groupe التليجرام، قلت لكم الا تبغوا نديركم groupe التليجرام. ام مصعب قالت لكم انا جربتها روعه. المهم ال plat تاعكم ديروا دهنوه بشوية سمن وشوية زيت، ديروا الخليط تاعكم وسووه بال coupe-pâte ولا بالمغرف، عاودوا دهنوه بشوية سمن وشوية زيت وطراسوه غير من الفوق ودخلوه يطيب على 200 درجه. اذا كان plat كبير هذا تاع 30 على 40 يديكم 45، كيما هذا plat يدي قل يدي لي وحده 35 دقيقة 40 دقيقة ما يلحقهاش، بالك ممكن كاع تلحقوا عليه هنايا. دينا هلوب احلى احلى شيف تليجرام اسحاق. النت قويه. هايا justement هذاك اللي سقسي فيكم، لازم النت تكون عندكم قويه. ماذا بيك اخت زهره تروحي رانا كتافك تليجرام. والشربات زوج سكر وربعه ماء و tranche ليم وربع ماء زهر. دروك راح نجبد قلب اللوز تاعنا. استنى شنو نجبد. راح نجبده ونقطعه حتى لتحت. نحرقو بالسبي تاع السمن القرني. راه الحبل شحال؟ استنى 5 10 15 20 25 قريب نص ساعة. وين قطعت؟ قطع حتى لتحت باش تعرفوا باللي قلب اللوز تاعكم راه صح ناجح في هذه المرحلة. لو تتاكدوا باللي 100% تاعكم كي تهودوا الخدمة تحت ما تحسوش هذاك التسكر اللي تحت، ما تحسوش تبقاها يابسة من تحت. وهذه الخطوة على قلت لكم ديروها باش يطيب لكم بين الجناب. راني كملتها معاكم، ها قريبه يطيب والله غير جبتوها. نرجعها الفرن. معليش بعدك نعاودو شوفيها. اصحاب المحلات يديروا اللوز او الكرامة في الشربات، بصح الطريقة اللي عطيتها لكم اللي طيبوا بها الشربات تبقى خير، ما تستغنوا على دروك انت تشري l'arôme تاع الجوز ولا كراميل وما تخدميش به غير من قلب اللوز، قلب اللوز قادر يتبيلي مالك ولا اخر، داك تلقى هذه وصفه اقتصادية. ماسنجر احسن، بصح الماسنجر يطلعوا فيه les lives على بالي انا خاطرني ولا ما. سارة عطيت ال like واه عاودنا الشربات. دوك نعاود لكم الشربات مكاش مشكل. عايشة اهلين، بصحتكم ام هدى. شهيتك في الجنة غاتو صورة. شفتو قبل لا يطيب راه يشهي. بالنسبة للشربات قلت لكم عندكم زوج سكر حطوهم في الكاسرونه، كي تحسوا الدال يتكرمل غير حاجة قليلة من فوق من تحت، ايا سخنوا نتوما ربع كيسان ماء وزيدوها على الشربات وديروا tranche ليم. تبغوا ديروا عود قرفه ديروا عود قرفه، وكي تقيس ما يذوب لكم السكر هذا كامل ويذوب كامل، المهم l'essentiel يذوب. شنو نديرو دروك؟ كي تغلي تحسبوا يا ربي زوج دقائق 5 دقائق ما تزيدوش. هنايا زيدوا ربع كيلو تاع ماء زهر. وبالنسبة لعطر الكراميل ولا عطر الجوز ولا عطر البندق ولا هادو اختياريين، بصح هكاك ويجي بنين بلا ما تكلفوا رواحكم. بارك عمرك حبيبتي، ربي يعاونك. السميد يكون خاص قلب اللوز. تليجرام، بصح تليجرام لازم لكم النت تكون قوية، تما ماشي اغلبية كامل يحضروا. normalement راني هدرت على كلش، كاش تساؤل ولا نقولوا لي نقرا في التعليقات. زهره ولما الزينة تعيشي حبيبتي ام مصعب. انا قلت غير نخلطها معكم ونكوبي بعد الساعة راه قريب ما باقيش بزاف. اسم ديالو كاسمه يا حاوجي، شكون اللي قال كاسمه وكاسمه زهر؟ كاس خليط بين ماء وماء الزهر، كاس واحد في الربعه سميت ان شاء الله. يطيب فول يطيب قلب اللوز يطيبه ما شاء الله. ان شاء الله شوفوا اللي تساعدكم. السميد ما على باليش انايا، كان عندي تاع الميزان وريتها لكم كيفاش، دوك نعاود نوريه لكم. مش عارفه دوك نشوف حبيبتي الى اللي live يطلعوا في الماسنجر. كيف راهي بيناتنا خير من ال signal والاخر. شوفوا البنات، على داك نحط لكم فيديو صغير، راني نخاف من ال signal، نقول نحط لكم فيديو صغير خير ما نطلع لكم live ويقعدوا مهبليني بال signal ونضيع الوقت بزاف ووقتكم ثاني نتوما. الحمد لله. ام نانو، لا ما ديروش تاع الخشين بزاف. اذا نعطيكم ملاحظة البنات، اذا جاكم السميد خشين بزاف خلطوا معاه شوية moyen. اذا جاكم خشينه نقصوا منها كاس وديروا كاس moyen. تبغوا ديروا قاصه خمارات الحلويات ديروها اختيارية. شوفوا السميد كيفاش. ها هو السميد اللي نخدم به، ما راه خشين خشين خشين، ما راه متوسط، جا كي حبه الطعام تاع السفه. ايه هكا قلتي كاس واحد، هايوا كاس واحد خليط بالماء وماء الزهر ام لينا. الحشو درت شوية كاوكاو يكون محمص مليح مع شوية كاكاو، وديت شوية من الخليط تاع قلب اللوز خلطتهم مع بعضياتهم وزدت له ماء الزهر. لازم الخليط تاع الحشو يكون القوام تاعه كيف قوام تاع قلب اللوز، باش كي ديري فيه وسطه يتمشى لك. تليجرام هايل، دراكم نخمم فيها ونقول لكم البنات، ما نوعدكمش نخمم فيها. ايوا التشيشه خاصة بقلب اللوز، كي تروحي عند اللي يبيع السميد قول لها عطيني شنو تاع الشكاره تاع 25 كيلو، هذيك خير. اذا ما لقيتوش كاين نوع تاع الباكيات هذا تاع سيدي مجبر يجي شوية خشين، ديروا الخشين تاعه. هذا النوعية الوحيدة اللي في الاسواق اللي جاي السميد تاعها خشين. كتدريات تاعكم. نور الاحسان، تحية لك اختي زهره، تعيشي حبيبتي. حبيت نسقسي قبل اللوز، هذا جاب كمان تاع الشاي على خاطر هاكا. ميمي درت لكم هذاك اللي رمضان، ماشي هذا رمضان اللي قبله، درت لكم قلب اللوز تاع اللي تبيتيه، هذاك يجي بنين صراحة. واحد ما نكذبوش على بعضياتنا، اي حاجة سواء في المخبوزات ولا في les gâteaux الحلوياتنا التقليدية، كي تدي وقتها في الراحة تجي خير من حاجة كتزربي عليها. انا شاركت معكم هذيك الوصفة، درتها لكم في الليل وغدوه من ذاك كملتها معكم. بصح même هذاك الشغل يسلكك، تكوني زعما في اخر لحظة بغيتي ديري قلب اللوز تسلكي روحك تسلكي راسك ويجي بنين وكلش. ايه ربي يهديهم، ربي يشفيهم، ماشي يهديهم يشفيهم. صحيتي ربي يحفظك صحتك، اللهم امين. جربت زهره العام اللي فات ما شاء الله اختي زهره في ميزان حسناتك، بصحتكم حبيبتي ام عبد الرحمن. ينحرمون نتاع نلعب ولا نحرم؟ معليش تدخلوا معنا في اللعب وما تحرموش. عندي زوج بيضات زيدي نجبرو شكون ندير يمين يزود راكي دولة نسيم البحر اريج شيشة مسوها بيدكم الى يدكم الخطوط، يعني السميد ماشي مليح. ها شفتوا السميد اللي وريتها لكم ضروك جاي صافي. هذا انا نطيبه دروك وناكلو في الليل. هذه قبل اللوز الليبات. راه شوفوا البنات، دوك تشوفوا نوريكم واحد الطريقة اللي تدخلوا بها بلا ما تقعدوا تفوتوا كامل المناشير، غير تحوسوا على حاجة تطلع لكم مباشرة. نقول لكم كيفاش. انا وليدي دار عملية جراحية راه جاها على قلب اللوز وتقولي حسيتي بي نمشي للصباح ونخدمو طهور ان شاء الله وربي يشفيه لك. شوفوا البنات نحس بكم والله، يعني تجيني واحد الحاجة تخبطني تقول لي البنات خاصهم ديك الحاجة ما نديرها لكم. شحال من خطره يبعث لي البنات الماسنجر تقول لي كانت في خاطري هذيك الحاجة وما انت حطيتي الوصفة تاعها. الحمد لله يا ربي، سلمي مكتفين. خاصني وصفه اللي بات صلاة ساعة راهي كاينه. طاب قلنا مازال راهي طيبة حبيبتي، راهي طيبة قريب صايم قراش بزاف. الله يكثر من ثلاث زهرات تعيشي، اللهم امين. بارك الله فيك اختي، مرحبا بك عندي، مرحبا بك بيا عندك، مرحبا بك. اكيد كون ما تاكلوا زعما كي ديروا زعما اليوم وتخلوه يبات الغدوه من ذاك يجي بنين خير وخير، قد ما يقعد قلب اللوز قد ما يزيد يبنان اكثر واكثر. بصح تاع برا انا عطيتكم هذه الوصفة اللي يخدموا بها برا، تعرفوا هذه من تشاركتها معاكم راهي في سنين سنين، نهار اللي حطيتها لكم بهدلوني عليها قالوا ايه الماء طابة خطروني به السميد، الشربات سخونة يديروها قلب اللوز، هذه كاع ما كاش منها. اما لي مع الوقت ومؤخرا صحاب الحرفة اللي ولاو زعما يحطوا les recettes من بعد كينا ولاو يهضروا يقولوا باللي صح قلب اللوز نديروه بالماء حامي ويسقوه بالشربات تكون حامية ولا تكون دافيه، حتى من بعد كينا ولات الناس تعرف. اهلين الشطورات وحش لايفات بالصدفة لقيتك فاتحة، ربي يعينك. فريدة اهلين حبيبتي مرحبا بك، اللهم امين. ربي تاعك فليتها ما لقيت فليتي ما فليتي ما والو، بديتو ما تبغوا غير الحية الواجده اللي قدامكم كاع ما تبغوش تعيو. كي نطيبوهم من تحت والفوق، لا لازم طيبيه من الفوق، من تحت ومن الفوق لازم. واه خاصك شربوا ما تبغوش. ها هذه تاعنا البنات كي تحوسوا على اي وصفه من وصفاتي دخلوا لل profil تاعي. مازال ما طار، ها لازم دروك خدمناه ليه يدي وقتها في الطياب وناكلو السميد ولا كيفاه. بالنسبة للي يحوسوا على سنة نخرج كامل مثلا، تبقوا معايا هنا نوريكم هنايا. بتحوسوا على اي وصفه من les recettes تاعي تجوا هنا تخرج لكم هذه la liste، روحوا لي هنايا في البحث، تجوا هنايا مثلا باغيين petit four، نكتبو petit four. دروك هذا ال profil تاعي، ونجو هنايا كامل les recettes تاع les petits fours تاعي يخرجوك. مثلا نعاود ليكم نخرج باش تفدوا مليح، نجو هنا دخلوا ال profil تاعي، ماشي في ال recherche هذه العادية، روحوا لل profil تاعي، روحوا لهنايا في هذه ثلاث نقاط، روحوا عند البحث في ال recherche. مثلا خاصنا الكعك، وصفه الكعك، هاي وصفه، نجو هنايا كامل les recettes تاع الكعك يخرجوا لكم، الكعك تلمسان، الكعك ذاك اليابس، الكعك تاع الانواع تاع الكعك يخرجوك بلا ما تقعدوا تدخلوا ال profil تاعي وتقعدوا تحوسوا على الكسمو. هذه اسهل طريقه. سليمة شحال هذا اختي؟ راني ندير لها الوقت البنات، صايبه نقلع، صايبه شوية نقلع، حمروه مليحة باخاش يبان لكم باللي راه طايب. كي ديروا له الشربات راح la couleur تاعها تفتح. راح نحاول انني الشربات ندير نقلبها هنايا باش ما الكاسرونه تعكس لي اليدان. هذه هي. ولي تبغي زعما قلب اللوز دايرة quantité باش يطول معاها، تضبط شوية غلوكوز مع شوية من الشربات، تخلطهم مع بعضياتهم وتعطيكم هذيك اللمعة اللي من فوق. هاي الشربات تاعنا مازال باقية شوية، درتها هنايا باش ربي يحفظك اللهم امين. راح نجيب نحطها في طبق مسجون مثالي من تحت ولا. راه في 40 دقيقة يطيب، راه في 40 دقيقة normalement دوك نحي صاي. راكم واجدين البنات؟ واجدين ولا مش واجدين؟ اللحظة الحاسمة، نزيدها دقيقة ولا زوج ونحيها. هاكا كتبوا البنات الوصفة لبعضياتكم. الشربات راهي حامية شوية، هذا شوية هكا طفيت عليها، لازم الشربات تكون حامية ولا دافيه، المهم ما تكونش باردة. مانيش باغا نتقلق عليه. اللحظة الحاسمة، واجدين؟ تخيلوا البنات يبهدلني. تخيلوا البنات كي يجيكم الضيف البغرير ما يبغي يتقب. استنوا تشوفوا هذا الفلا واقيلا يعكس لي التصويره، كربحش البغرير ما يتقب، المسكوشو ما يطلع ولا يطلع ويهبط. هاي تخيلي تصرالي معاكم اليوم. عندي مشاكل كيفاش نطبقوا لله صدق نعاود لكم. ما تحشمنيش، لا لا تحشمني. بسم الله. ما تصرى، تصرى. شوفوا الماما نزيد نحمرها شوية بصح طول عليا، هي كيما جا يجي. شوفوا الخطوة هذه مهمة. بسم الله بسم الله. روحوا من الحواف وبدات روحوا للوسط. سمعوا؟ سمعوا؟ معليش عاودوا اللايك البنات راح يقعد مسجل. تبغوا في هذه اللحظة تغطوه بكاش بلا، تغطوه ثم ثم يشرب لكم. لحظة الحاسمة لازم كون ما يديش، عرفوا بلي تحتها حجره، كي قال لك يابس حجره. روحي من نقاط ثلاثة. هيا كيما قلت لكم روحوا عند الثلاث النقاط هذه، دخلوا في ال profil تاعي كي تحوسوا على اي وصفه، بسم الله ما شاء الله. كي تخصكم اي وصفه تدخلوا لل profil تاعي في ثلاث نقاطي، تلقوا ثلاث نقاطي هذيك تدخلوا فيها. كي تدخلوا فيها ها راهي صونات الوقت اللي كنت مدقلتها. سمعتوا؟ هاي شوفوا راه يشرب، شوفوا دروك تلمسوه يبان لكم قاصح شوية، دوك من بعد كي يضرب صافي الكنز ما شاء الله. هاي ما يعرفوا لهاش برك انظار ميمي تاع الصح. بارك في عمرك حبيبتي غاتو زولا، الله يسلمك. شنو كنت نقول لكم؟ تروحوا عند هذيك ثلاث نقاطي، كي تدخلوا فيها تخرج لكم la liste، روحوا في البحث عند ال recherche، كي تطلع لكم عند هذيك الخانة كتبوا اي وصفه وصفاكم باغيينها، وروحوا تدخلوا ديروا démarrer ولا ما على باليش عند هذيك تاع ال recherche، تطلع لكم بلا ما تقعدوا تدوروا. شوفوا شرب، نزيدو كمية الزوجة. ونخليه يشرب في خاطره. اذا شفتوه ناشف زيدوا له زيدوا له الشربات. هيا البنات راكم شفتوا معايا قلب اللوز شحال راه مده ال live، شحال راه هضرت بزاف اليوم. انا نصوم بعد كيما يعطيك الصحة، اللهم امين. بارك في عمرك حبيبتي. دروك ما تقلقوش عليه، خليه يشرب فيه خاطره، ومن الاحسن يبات الغدوه من ذاك باش تاكلوه، من الاحسن. صح انا كما عارفين العقلية الجزائرية اللي ناكلوه نصدموا عليه. ام رؤوف يبارك في عمرك حبيبتي. زوزو راكي هنا، راني لهيه. ساره راني لهيه مانيش هنا. واش من سميت استعملتي؟ سميت تاع ميزان وريتها لكم. فرغتها، باقت لي حاجة قليله برك، نقارع ونشوف est-ce que شرب ولا ما شربش. كي يشرب نزيده. وريت لكم هذيك الطريقة بلي تعرفوا بلي قلب اللوز تاعكم مده كفايته من الشربات. كي تتلمسوا، كي يشرب كاع يشرب، تتلمسوا بين الجوانب، تقعد الشربات تدخل تطلع هنايا، تعرفوا بلي دا كفايته. انا راني نستنى فيه. لا مزية حبيبتي، طبقوا برك ودعوة الخير. البلاطو هذا 24 بلاطو غير صغيور. انا بعد كنا غادي ندير له شوية نقلشه، ندير له شوية pistache من الفوق. ام رؤوف معليش علي ال live يا ونقعد نصور ام لينا، مش عارفه، ما عرفت. دوك نشوف دوك نشوف على حساب la batterie اللي تقعد ليه. الله يسلمك حبيبتي ام هدى، صحتكم حنونه، شايدينا شايدكم في الجنة ان شاء الله. انا راني هنايا وراني نستنى. شوفوا تشوفوا ها طري ما شاء الله. سيدي نعرف ال live يمشي وانا راني نعمق. هذا وين شفت منشور احلام ام نسات. ايه حي عليا، قمنا طيبناه بغانا ياكلوه يا اختي. هاو ال pistachio كاع في ميزك. ها لازم نقلشوه شوية. ها خدمناه ليه درنا ليه الكاوكاو من فوق نعطوه وجه شباب. صحاب السينيال ربي يهديكم، كملنا ال live رانا غير مكسرين برك. هذا مكان نقارع له. اذا شفتها شرب كامل هذه الكمية ونحس ونجيب من الجناب ونشوف الشربات ما دارتش، نزيدها الشربات. شفتها خلاص صاي ما نزيدش. ميزان حسناتك، تاكلوا بالصحة، اللهم امين. شهيتكم في الجنة بصحتكم. كيما قلت لكم البنات هنايا تبان لي بلي مازال خاصة ونزيدها. انا نصبر عليه شوية باش تعرفوا بلي قلب اللوز تاعكم راه هذاك هو. صحتكم ام لينا، ديك الصحة، شهيتكم في الجنة. نجي هنا بين هذا الخط وبين هذا الخط نضغط. الا شفت الشربه طلعت لي بين هادو زوج صاي ما تزيدوش الا الشربه هذه كاسيس تخدموا بها. ابتسام عليكم السلام، خلينا معاك ربي يحفظك. هاني خليتها غير هكاك، ما غطيتيه ما والو سليمة، ما نغطيه ما والو، خليها هكا يشرب في خاطره. تاكلوا بالصحة اللهم امين. ما تغطوا ما والو، خلوه هكا. انا درت هذا بلا خفت عليه يسيلي من تحت صافي، ما شي حاجة. او حوجي انا سميد رقيقه اللي حسيرو الكاغو، سميد خاص قلب اللوز يجي خشين شوية. بصحتكم اجيوز. كنت نقرا حبيبتي هذا وين كملت، ربي يكون في عونك ماما ايوب، يعطيك الصحة بصحتكم، الله يسلمكم البنات. normalement بانت لي بلي ما نزيدهاش الاخر، ما نزيدهاش الشربات. تاكلوا بالصحة. رمضان فريدة، رمضان فريدة، الله يسلمك حبيبتي. لا ما شاء الله، مش عارفه est-ce que راهي بالكم مليح ولا. جاوبوني البنات. ابتسام واش خاصك ابتسام؟ عاودي كتبي لي التساؤل تاعك. البنات بالنسبة للتعاليق في المنشورات اللي نحطها لكم ما يطلعوليش في ال notification هذيك عندك الجرس. مرات حتى ندخل لذاك المنشور عاد باش نشوف التعليقات، بصح راني كامل نرد عليكم في قلبي، ندير لكم قلب قلب ونرد عليكم تقولي حيبتنا ولا. جاوبوني البنات بصحتك. ابتسام واش التساؤل تاعك؟ الله يسلمك بناتي سعادتي. ما على باليش ال signal عاد الاثار تاعي راه يخدم معايا، ما يطلعوليش حتى ندخل عندي في ال profil تاعي ونقعد نحوس على les commentaires تاعكم. ما خطاتني الوصفة بشات وما يخرج لها ما شاء الله، راهي محترفه في قلب اللوز. صحيتي وبصحتكم. ابتسام شنو التساؤل تاعك؟ ما طلعليش خسارة، ما شفتوش من الاول، عاودي من الاول مكاش مشكل، راهي يبان هايل. عاد normalement نزيد نطيبها شوية، بصح شفتو حتى كي خرجتها عاد صونا ال four. بصح معليش، قلت باش نقلعها ونتهنى. جيت retard، خلي ال live غزال. من فضلك كيفاش نطيبو في الفرن؟ باش شعلي ال ventilateur تاعك ودخلي ال four تاعك على، قلت لك، على 200 درجه، يطيب مده 45 دقيقه. ديروا الوصفة هذه وعينيكم مغمضين. ايوا قلت لكم ديروها وعينيكم مغمضين. قلت لكم وحده عمرها ما دخلت للكوزينه، طفله صغيره، تعطوها تخلط قدامكم وتخلطها ما شاء الله. هي جاوبتك. هاي بلا مزية حبيبتي. ال live شحال من درت لكم ال live البنات؟ راني في ساعة و25 دقيقه، راني بلا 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 بلا. عاودوا ال live البنات، راح نخليكم ال live، بصح ما ديروش الامان في الفيسبوك. كتبوا الكراس والكتبه. المهم كاش تساؤل ما فهمتوش نجاوبكم، بصح الوصفة عاودوا ال live باش تديروها. شوفوا البنات، راه غير يشرب، تشوفوا فيه راه غير يزيد يشرب. رفد لي رطل واحد شحال 50 غرام هكاك ولا ما على باليش. المهم رطل وشي حاجه، ياك درت قدامكم بالميزان. ويزا هذا وين لحقتي؟ هيا لحقتي باش تاكلي. نوع السميد دوك نعاود نوليكم السميد، نروح نجربه. جربيه وحطوا تطبيقاتكم البنات. عملي فات جا روعه، درتو به حلقة باللوز وكامل درتو في ديالكم كامل، كي قالك تفحششتو. والله شنو كنسمي شحال يدير الاسعار؟ والله ما على بالي البنات. كل شهر زوج راه الاسعار تاع l'électroménager راهي تزيد. كانوا 12، بعد كنا طلعوا ولاو 14 على حسب les séries، خاطش في انواع. ومن بعد طلع ولا 15. وحده مؤخرا كانت باغا تشري قالت لي واقيلا راه 19. هادو les séries اللي خارجين من التواله. سهيلة الله راه قاعد. ها هو السميد اللي خدمت به البنات، هاي هي اللي خاصها ترفد كم شيء. ها هو السميد، شوية وندخل لكم لدياركم. ها راه يبان ياك، ما يبات ما والو. الا بغيتي تخليه يبات وتاكليه يبات وتكوليه. هذا تخدمي ثمثم. ها هو نوعية تاع السميد. ماني خايفة لا نطيح فوق قلب اللوز. هذا هو. كوكو درت، ديري عينك ميزانك، ماشي حاجه. بغيتي تكثري، بغيتي، انا درت غير هكا واحد الكفنات، درت واحد الكمشه قد اللي هكا مطحون. وصيف انا نوتي عليه وهذا من نلحق. معليش عاودي ال live. كاوكاو قداه نحطه في الحشو؟ قلت لك قيس هكا، قيس كمشه تاع ليدي حطيتها ودرت معاها مغرف تاع كاكاو وديت شوية من خليط قلب اللوز وخلطتها معاه وشوية مازهر. لازم القوام تاع الحشو يكون كيما القوام تاع قلب اللوز باش يتمشوا مع بعضياتهم، كيما الحشو تاع المقروض. هذه هي، normalement كنت عارفه هذا الصوالح. ممكن تخلي ال live، عاوديه ما كاش مشكل. صحاب السينيا ربي يهديكم. هيا شكون طيب لك خيوان نجي عندها. المهم الشابات اللي قعدت لينا البنات، اللي دير plat كبير وزعما ولا عيتها ما ياكلوش بزاف هادو الصوالح، ياكلوا غير حاجة قليله. انا هذا ال plat يقعد يشد لي شحال من يوم، ما ياكلوش بزاف. حكموا شوية من ديك الشربات اللي بقات لنا وخلطوا معاها شوية غلوكوز وديروهم الفوق، منها يعتبر كمادة حافظه. قد ما يقعد قلب اللوز تاعكم مش راح يضيع ويقعد لكم شغل يعطيكم هذاك اللماع اللي من الفوق. هيا شوفوا البنات، ها شوفوا شرب، هاي شوفوا كي راني نضغط هنايا يخرج ال sirop منا يخرج بين الجناب. هيا عرفوا باللي صاي دا كفايته من الشربات. ما تزيدوش كاع تحوسوا على الشربات شحال ياكل ولا شحال، واللي بغاو الشربات اللي بقاتكم تاخذوها في الفريجيدير مش راح تضيع. ها شوفوا كي نضغط يخرج من هنايا، كي يبرد يشد روحه. يا صاي كملنا ال live البنات، طيبتها معاكم وكملتها، ربي دام فيه البركة. هذه هي كي تجربوا التطبيقات. ها شفتوا علاه نخاف باش نطلع live، غير كيما هكا من يقعد يتقطع لي ال live. معكم باللوزة دوك ناكلو مكرا فيكم اصحاب الصينية. هادي ما بغا يسينيالو على روحهم يسيرو، انا من نعاود نمد لكم الوصفة، نمدها لكم بكل حذافيرها، هما غير يعيروا روحهم باطل. والله العظيم غير راكم تبدو في باطل. هذه هي البنات، بصحتكم قلب اللوز، في انتظار تطبيقاتكم الناجحة. اكيد انا تروحوا تطبقوا مباشرة، كانش كيما وحده بيتنا بعثت لي يقولها اسيا دارت live في التيك توك، دارت madeleine تاعي طلعت لي مباشرة live. قلت لها بنيتي كون حشمك ولا كون صارت زلة، خرج لها ما شاء الله. زهران هذا هو خملي يقعد 3 ايام باه يوجد. هيا حنا ما عندناش هذيك الجونه تاع تقارعي ديك الحية، ما عندناش، ما نصبروش، لازم كل حيه نديروها ليه ليه. هيا هذا ساهل. زهره حبيبتي ديري لنا قلب اللوز نتاع الليبات please، راني دايرتها لكم اسمهان، قلب اللوز الليبات راني دايرتها لكم. شفتوا الطريقة اللي وريتها لكم دروك كيفاش تحوسوا على الوصفات؟ روحي كتبي قلب اللوز يطلعوا لك كامل les lives. ولا اش ديري دوك تشوفوا نوريكم، ولا تجو هنايا تدخلوا في ال profil تاعي. وراه استنى راحت لي، تدخلوا هنايا عند les reels، استنى يطلعوا لكم هنا connexion في ال portable راهي عيانه، يطلعوا لكم ولد استنى نشوف. تدخلوا هنايا في les reels يدخلوا يطلعوا لكم كامل الفيديوهات، كامل الفيديوهات. قلب اللوز هاني كتبت قلب اللوز ونجي هنايا، ها يطلعوا كامل الوصفات. بغيتوا les lives تحوسوا هنايا على les lives، التطبيقات تاع البنات خرجوا لي هنايا. ها صحاب السيني راني غنوريهم كيفاش يدخلوا يدوا les recettes، حشموا الله عرضكم شوية. روحوا هنايا في les reels، هنايا تسيبوا كامل الفيديوهات بلا ما تقعدوا تدوروا، كامل les lives كامل الفيديوهات اللي درتهم معاكم تلقوهم هنايا. سليمة ندير بسم المتوسط ما عنديش، لا ما يجيكش شباب، يجيك شغل بسبوسه. ياسمين وعليكم السلام، يجيكم شغل بسبوسه السينيا ربي يهديهم. السميد راه كاين، تلقوه عند اللي يبيعوا السميد البنات، تلقوه كاين. الازمة تكون الشهر قبل رمضان تكون كاينه الازمة تاع السميد، اللي تلقى السميد تشريه من دروك، من دروك وربي يطولنا في العمر تشريه. اذا خاف يكوز لها ولا دخلوه في الفريجيدير ولا في الفريغو، في رمضان يكون عندكم واجد ان شاء الله. حنايا كشتي حنايا العرب كي نشوفوا الحية نطيحوا عليها، ما نخلوش زعما نتقاسموا الحية مع بعضياتنا، كل واحد كي قال لك يحوس على نفسه. المهم شهر ولا شهرين هذاك فيه شهر شعبان وريحه السميد تاع قلب اللوز ما تصيبوهش. المهم شهرين ولا ثلاثة من قبل رمضان شرو السميد تاعكم وخلوه، اذا خفتوا لا يفسد ليكم دخلوه في الفريجيدير وتلقوا في رمضان ان شاء الله يا ربي وبصحتكم. ايها البنات نخليكم، شكرا على الحضور، ان شاء الله ال live كان في المستوى وقدني ربي ومديت لكم جميع المعلومات وما بخلت عليكم بحتى حاجة. انا هدا راه قاعد، اذا شفته من بعد كنا مخصوص شربت نزيده شربته، ما كان حتى اشكال. هيا دعوه الخير وبصحتكم قلب اللوز، وما تحسيش بالك نعاود ندير لكم قلب اللوز اللي بات، خلوها الايام ان شاء الله يا ربي. الاعادة افاده. ياسمين حفظ العطار، معليش عاد ال live. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الحمد لله وعليكم السلام. ايتكم على خير البنات، دعوه الخير، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.